واش الدراري، مرحبا بكم فيديو جديد مع خوكم ماد. اليوم فيديو جديد و reaction جديد على كنتي انت ولا انت اول مرة كتشوف la vidéo، ما تنساش like، subscribe. كراغله، انا جيت لكم عاوتاني. نبداو الفيديو على بركة الله. اعطيني حقي، اعطيني حقي. تبوني قلنا انا نقوم بهم، انا نصنع لهم وانا ندير لهم وانا نبني لهم وانا نقوم بالقلالي. علاه انا هذه على ما تقومش بها؟ يا على ما تقومش بها؟ قول على ما تقومش بها. تعرف غير تهدر انا المجلس على ما تجيش تقوم لي انا بهذه، على ما ترفدليش. اعطيني حقي، اعطيني حقي. برافو على الدري، ما نكذبش عليك، دار داكشي اللي ما يقدروش يديروا الرجالة بشلامه في الجزائر، دارتو. ما تقول لي تتهضر مع تبون على حق. يلا جاوب السي تبون، فين هو حق الزوالي كما كتقولوا نتوما الجزائريين؟ شنو هو حق الزوالي؟ ها هو دولة نفطية وعايشة الفقر، ما قاداش، ما عندها حتى حقوق. لا حول ولا قوة إلا بالله. زعما اش نقول لك، نشوف شنو ونقول لا حول ولا قوة إلا بالله. هادشي اللي غنقولو. المشكلة هي تردونا حنا اللي خايبين وحنا مزيانين. شو حنا تضربنا عليهم النفس، واخا والله الا كضربنا عليهم النفس واخا نقولو ينوضوا يكونوا رجال ويصلحوا ما يمكن اصلاحه، ولكن هما يتردوا لنا ديما حنا اللي حنا اللي ما مزيانينش، وحنا اللي خايبين، وحنا اللي كدا، وحنا اللي كدا، وحنا اللي كدا. دوزو الفيديو الاخر. واش كليت؟ واش كليت البارح؟ كلينا اللوبيا. اللوبيا باللحم ولا بالبيض ولا بالفرماج؟ بالخبز. بالخبز والتمر. والتمر. اللحم ما كانش، ما تاكلوش اللحم. لا ياكل اللحم. كان هو ما ياكلش اللحم. الحقيقة هاي تخرج يقول وين راه ولدي؟ كليت اللحم ولا ما كليتش؟ راكم تاكلوا اللحم في المطعم. كيما انا معايا كان ما ناكلوش ومعاك انت كناكلو، ما فهمتش. لا حول ولا قوة الا بالله. هو الدري تيقول لي ما كناكلوش اللحم غير اللوبيا والخبز، وهما تيضحكوا. ما فهمتش انا زعما داك الضحك لاش كضحك زعما، باغا زعما شنو زعما، ها زعما الهضرة تاع الدري الصغير زعما ما ساويه والو. لا ما فهمتش انا واحد قرب، لا ما فهمتش داكشي. شنو نقول لك، كراغله راه في عقولهم، راه مكرغلين حتى في عقولهم. لا حول ولا قوة الا بالله. دوزو الفيديو. نقول لهم راني نموت عليه الملك، ونفرش له الورد والفل والياسمين ومسك الليل كما يقولوا التواسه، من هنا من كازا للرباط حتى للقصر نتاعو. وامنيتي في حياتي نشوفه ونبوس له يديه ونبوس له راسه ونبوس له. شنو مشكلتكم؟ انا نصلي ونخاف ربي وباهيه وطيبة والكل هذا كل فيا. انا الملك عندي محبة خاصة، اللي ولادي كبروا في البلاد هذا نحمد الله ونشكره يا ربي، اللي ولادي عاشوا في البلاد هذه، بلاد الامن والامان. الامن ما كاينش بحال المغرب، والله لا ثم امن بحال المغرب. والشعب المغرب نموت على الشعب المغرب، وضد في العديان وضد اللي يتكلم. المغاربة ديما نقول، انا نقول لهم انا مغربية، ساعات يسولوني نقول لهم انا مغربية، وليت 20 عام هنا، كيفاش مانيش مغربية؟ مغربية ونموت على المغرب ونحبهم برشا ونحبهم بزاف ونحماق عليهم ونموت عليهم ورغم العديان. الحمد لله حنا تنخليو محبة الناس هي اللي كتبين لينا حنا شنو ساويين. ما كنشوفوش، ما كنشكروش راسنا وما كنبينوش باننا حنا واعرين واننا حنا زعما راه قوة ضاربه بين قوسين كما تيقولوا نوكلين. ومرحبا، شوف مرحبا باي واحد عندنا في المغرب، شرط كل الصحراء مغربية وبغي الملك ديالنا. ومرحبا بكم، الف مرحبا، وخونا وحبيبنا وعيش وسطنا وما كاين حتى مشكل. تحياتي اختي التونسية ومرحبا بك انت وولادك وراجلك، ومرحبا بكم كاملين. وغالبا غتكون هي متزوجة مغربي وعايشة في المغرب، او اللي يقدر يكونوا عائلة تونسية وجا عاشوا في المغرب، ما كاين حتى اشكال، ما كاينش فرق. دوزو الفيديو الاخر، بحال الفيديوهات كيفرحونا صراحة الله. دوزو الفيديو الاخر. اطلعي برا لو سمحتي، يلا اطلعي برا، يلا انت بتمشي مع اليهود وبتمشي مع يودا كليك، لو سمحت برا برا. ما بدي امشي معك، ما كنت شوف. طب يلا، مانيش نمشي معاها. طب اطلع برا، يلا شوف مانيش معاها. يلا انا يلا من عندي اطلع برا، اني طالعه. يلا برا برا، يلا ما بدي اشوفك هون في الاقصى من مرة. يلا غريب دايرونا باليهود وما غاديين معاهم، عجب. يا اللي تيسبونا ويقولوا الفساد ويقولوا هما مشاو عند اليهود، مع اليهود عباد الله، مشاو مع اليهود وحصلوها. واش غادي نقول؟ لا حول ولا قوة، لا حول ولا قوة. دوز فيديو الاخر ما كاين، ما عندك ما تقول، اش بتقول؟ اما sans commentaire، ما عندي ما نقول في هذا الفيديو. الجزائر هي اقوى دولة في النوبية والروز والعدس. من الكارثة. والله لا اكبر اقوى دولة في العدس واللوبيا. الله يلوم هذا المونتاج، والله يشعلها محكر كرا والو. دوز فيديو الاخر. كاس افريقيا وكاس العالم غادي ننضموهم حنا. وكوكو صافي تبون تنقريها صافي بتجيهم. شوف بتجيهم سكته قلبية، شوف بتجيهم سكته قلبية بالاخر. مبروك علينا كاس افريقيا، تنظيم كاس افريقيا وتنظيم كاس العالم. هادشي اللي كاين الخوت في la vidéo، ما تنساوش like subscribe طلعوا جي طلع.